السلام عليكم الغزالات ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم بخير؟ مرحبا بكم فيديو جديد. توحشتكم بزاف بزاف من بعد ما غبرت عليكم. صراحة ما نكذبش عليكم، دوزت واحد المرضى اللي صعيبه، دازت عليا ظروف صعيبة هاد الاسبوع هذا. الحمد لله والشكر لله على كل حال، يعني اللهم لك الحمد. الحمد لله دابا رجعت الطاقة ديالي شوية بشويه، من شوية وليت لاباس، وغنرجع لكم ان شاء الله بالجديد، غيكون الجديد ديال العواشر ان شاء الله. مرحبا والف مرحبا. اليوم غادي ن partager معكم جلبه المليفه كاشمير. كنظن غنحط لكم اليوم جوج ديال الفيديوهات، وغدا ان شاء الله غادي ن partager معكم الجديد ديال راندا، ديال الطرز الرباطي، الموديلات ديال العواشر ان شاء الله، باش اللي بغات تقضى على تيساع هذه هي الوقيته، واللي بغات تدفع commande حتى هي تدفع على تيساع. بحال كيقدنا الوقت، راكم عارفين في العواشر راه الايام كطير، يعني بحال كنتكافاو، الواحد هو اللي يدفع بكري ويتهنى. مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوناش من اللايكات، من ال partage، من داك التعليق الغزالة ديالكم. الناس الجداد اللي كيسولونا على عنوان المحل ديالنا، حنا كنتواجدوا بالضبط في مدينة مكناس، سيدي بوزكري، حدا البنك الشعبي، بالضبط حدا البنك الشعبي، العمارة البيضاء اللي حدا البنك الشعبي، راه كنطلعوا على جنب البلدية سيدي بوزكري. المحل مفتوح يوميا من 10 ديال الصباح حتى 2 ديال النهار، ومن 4 ديال العشية حتى 9 ديال الليل. هذه هي التوقيت اللي كنجاوبوا فيه في التليفون، يعني اي موديل بغيتيه ديري screen ودوزي عندنا الواتساب، مرحبا بك. ونبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بهذه اول وحده، هي هذه، هذا ال rose cachemire. غنعطيكم الكاشمير وفي نفس الوقت غادي نبقى نعطيكم المليفه اميره، المليفه الاولى كريب، يعني اللي بغات تقضى شي حاجة غادي تلقاها. هانتوما هذه الطرز ديال اليد، شوفوا ليا هاد الصاص، يا سلام، دخل فيها vert eau، bleu pétrole وال rose، جات جليبه غزاله تبارك الله ما شاء الله. ما شاء الله غزاله. شوف ليا القط طيب بزوق وبشمان، فتيحات في الجناب حتى هما مخرصين. شوف بالنسبة للثمن ديال هاد الجلبه هادي غتبقى لكم 900 درهم، والعبارات ديالها عندها 40 في الكتاف، 27 في الربع ديال الستر، 30 في الربع ديال les hanches، 59 في طول الكم والطول متر 34. هذه اول وحده. نزيدكم هاد الموديل هذا هنا، هادي راه كنوجد لكم فيه ان شاء الله تلوينه. شوف هذا ال bleu pétrole غزاله، الموديل تبارك الله مطلوب عندي ما شاء الله، يعني واحد الاقبال كبير في les commandes. الرباطي وخديمه ديال المعلم والضرياس، خديمه فنه كتجي زواقه حتى في القبيب والكميمات. هذه فيها الفتيحات في الجناب، ونعطيكم العبارات ديالها. هذه عندها 43 في الكتاف، 33 في الربع ديال الصدر، 36 في الربع ديال les hanches، 63 في طول الكم والطول 240. الثمن ديال هذه 1000 درهم. هذه في les commandes راه كدوز في الخياطة ب 1050. وكاينه هذه، شوفوا ليا هذه ثاني، هادو كلهم اللي كاشمير فني. هانتوما غزاله، اللون في اللون، خديمه ديال المعلم. هذه الثمن ديالها 700 درهم، ونعطيكم العبارات. هذه عندها 44 في الكتاف، 31 في الربع ديال الصدر، 33 في الربع ديال les hanches، 61 في طول الكم والطول متر 39. الثمن ديالها 700 درهم. وكاينه هاد، شوفوا ليا هذه حتى هي رائعة. هاد الموديل كتجي طريزه في التركيز ديال اليد وفي الكم، حتى هو تبارك الله مطلوب. هذا تيركوا غير بزوق البرشمان. ونعطيكم العبارات. 32 في الربع ديال الصدر، عندها 35 في الربع ديال les hanches، 46 في الكتاف، 57 في طول الكم والطول 233. بطبيعة الحال الطول غادي نقادو لكم كما تبغيو، اللي بغات تزيد في الطول ولا تنقص مرحبا. الثمن ديالها 750. وكاين هاد الموديل الجديد، هادي شوفوا لي هاد اللوين كيفاش جات غزاله كتحمق. شوفوا هاد اللوين كيفاش جات فنه. هانتوما هذا الرديخ رائع باللوينات في الحمامة، جات جديدة فنه. ونعطيكم العبارات. عندها 44 في الكتاف، 55 في طول الكم، 34 في الربع ديال les hanches، 32 في الربع ديال الصدر، والطول متر 36. هذه الثمن ديالها 850 درهم. وكاينه هذه، شوفوا لي هذه حتى هي زواقه جديدة في المعلم الكاشمير. هانتوما اللون في اللون، الثمن ديالها 700 درهم. ونعطيكم العبارات ديالها. عندها 42 في الكتاف، عندها 31 في الربع ديال الصدر، 32 في الربع ديال les hanches، والطول متر و36، والثمن ديال هذه 700 درهم. هانتوما زوق البرشمان، هذه خيطات القدام زوقه بال dégradé، واحد marron مفتوح غادي للباج. هانتوما فنيونه حتى هذه، ونعطيكم العبارات ديالها. عندها 38 في الكتاف، 29 في الربع ديال الصدر، 58 في طول الكم، 31 في الربع ديال les hanches، والطول متر و30. هذه الثمن ديالها 650. شوفوا لي هذه الدبيبينه، هذه في الموف نص الطوق بالدبانه والضفيره، غزاله. شو والضريس فيها افتحات في الجناب حتى هما بالدبيبينه، وقويب حتى هو دايز بالدبانه، خدمة مفينيه نتوما من برا ومن الداخل فينيه. ونعطيكم العبارات. بالنسبة لهذه عندها 30 في، عندها 41 في الكتاف، 30 في الربع ديال الصدر، 32 في الربع ديال les hanches، 59 في طول الكم، والطول متر 39، والثمن ديالها 650 درهم. هنا هذه شوفوا لي هاد الموف، هذه موف حتى هي رائعة بالمعلم. هذه الثمن ديالها 700 درهم، ونعطيكم العبارات. 40 في الكتاف، 60 في طول الكم، 33 في الربع ديال الصدر، 35 في الربع ديال les hanches، والطول متر 38 في الطول، والثمن ديالها 700 درهم. وهذه شوفوا لي عاوتاني الموف، هذا الموديل، هذا الموديل ديال الطريزه في الكتاف والقبيب، طريزه في التركيز. شوف غزال، جاو اللوينات فنين فيه، مشى غير بالديكراديات والتركوا. تزوقت البرشمان جا رائع، شوفوا تبارك الله غزاله. ونعطيكم العبارات. 41 في الكتاف، 27 في الربع ديال الصدر، 60 في طول الكم، 29 في الربع ديال les hanches، والطول متر وربعين، والثمن 750. شوفوا هادو خفاف هكا وسخان زويونين في هاد البرد، غادي تخدمت بالحمر، هادو غير 250 درهم. نعطيكم العبارات ديال هادي. عندها 41 في الكتاف، 31 في الربع ديال الصدر، 33 في الربع ديال les hanches، 61 في طول الكم، والطول متر 31، مشينا بواحد واحد. بالنسبة للثمن ديال هادي 250 درهم، فنيونه كاشمير دافيه وزويونه. نزيد عندي فيها ثلاثه، كاينه وحده اخرى نفس اللون، حسبوا هادي رقم 2. هانتوما هادي عندها 39 في الكتاف، 28 في الربع ديال الصدر، 31 في الربع ديال les hanches، 57 في طول الكم، والطول متر 34، حتى هي 250. شوفوا لي ثاني هاد نفس الموديل، هادي عندها 45 في الكتاف، 34 في الربع ديال الصدر، 35 في الربع ديال les hanches، 61 في طول الكم، والطول متر و28. الطول الا بغيتو تزيدو شوية نزيدو، حتى هي 250 درهم. الغزالات ديالي كانوا هادو هما الموديلات ديال اليوم. انتظروا فيديو عشية ان شاء الله، حتى هو ديال ملي في الكاشمير، شي حاجة زوينة ان شاء الله غتكون فيه. اللي بغات اي حاجة مرحبا بها، دير screen ودوز عندنا الواتساب، مرحبا بك وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.